آبانا مولده عن طيب عنصره يا طيب مبتدئين منه ومختتم يوم تفرس فيه الفرس أنهم قد أنذروا بحلول البؤس والنقم وباتائي ونكيس وهو منصدعون كشمل أصحاب كيس غير ملتئم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والنار خامدة الأنفاس من أسفين عليه والنهر ساهي العين من سدمي وساء سابتان غالت بحيرتها ورد واردها بالغيظ حين ضمي كأن بالنار ما بالماء من بلل حزنا وبالماء ما بالنار من ضرم والجن تهطف والأنوار ساطعة والحق يظهر من معنى ومن كلمي مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم عام وصم فإعلان البشائر لا تسمع وباركة الإنذار لم تشمي من بعد ما أخبر الأقوام كاهنه بأن دينهم المعوج لم يقم وبعد ما عينوا في الأفق من شهب منقلة وفق ما في الأرض من صنم حتى غدا عن طريق الوحي منهزمون من الشياطين يكفو إثر منهزمين كأنهم هربان أبطال أبرهتين أو عسكر بالحصى من راحتيه رمي نبذا به بعد تسبيهم ببطنهما نبذ المسبح من أحشاء ملتقم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم